Ok, bismillah. Donc la séance هذه نديرو فيها la révision ديال plusieurs savoir-faire في l'algèbre 2 via des examens. Donc اختارينا الكونترول ولا l'examen ديال l'ENSA. Du coup غنبداو بالexercice 1. Ok, donc عندنا واحد la fonction f من R3 ل R3 qui est une application linéaire ou G من R3 ل R2 définie par ces fonctions là. Du coup la première question, calculer matrice de passage, ok, B من BE tel B', ok. Donc BE هي la matrice هي la base canonique, ok, هذه هي la base canonique où E1, E', E2', etc. sont définis par ces vecteurs là. Ok, donc غنحسبوا على matrice من يعني la matrice ديال les vecteurs B' dans la base canonique ou l'inverse ديالها حيت هذه c'est juste l'inverse ديال هذه. Voilà, donc on va écrire ça. Donc on dit que la matrice, donc on va dire la base canonique BE vers B', en gros c'est la matrice ديال B' dans la base canonique. Ok, du coup نكتبوها على الشكل التالي. l'exercice قدامي. Ok, donc قلنا E1' en fait c'est 1 0 1. ok, هذا إلا بغينا نكتبوه على شكل E1 E2 E3 en fait ça c'est E1 plus E3. ok, حيت كما قلنا la base canonique E1 هو 1 0 0, E2 c'est 0 1 0, E3 c'est 0 0 1 كهذه la base canonique ديال R3. très bien. Du coup غنحطو E1', E2', E3', la base ديال E1 E2 E3. Voilà, donc on a dit E1' c'est E1, donc كتكون 1 0 1. ok, donc en gros غنحط غير لي فيكتور وصافي. ok, غنحط غير لي فيكتور نحطهم حيت كيتكتبوا ديريكتومون، يعني عندنا ديريكتومون لي كوردوني ديالهم اون فيت في لا باز كانونيك، هادو هما لي كوردوني ديالهم، دونك غنحطهم ديريكتومون بلا ما نحاول نبقى نديكومبوزي. du coup E2' غتكون 0 1 moins 1, 3' c'est 1 1 moins 1. ok, donc هذه هي la matrice de passage, en gros c'est la matrice de passage من voilà BE B'. ensuite du coup la matrice الثانية يعني la matrice B' BE parce qu'on est en gros هي هذه moins 1. ok, l'inverse ديال هذه. donc كنانفيرسي غير la matrice. donc a priori la matrice elle est inversible. علاش؟ حيت B' c'est une base, B' c'est une base, donc en gros من base de base la matrice de base de base est toujours inversible. ok, حيت هذه c'est en fait les colonnes sont ils forment une base et en gros une famille libre. ok, donc c'est inversible toujours, matrice de passage la base est toujours inversible. donc inverser la matrice, bon vous pouvez faire par exemple يعني مثلا la méthode ديال غوس. ok, واحد
واحد ناقص واحد، وهنا كتهز فيها واحد زيرو زيرو لا ماتريس ايدونتيتي. دونك نخلي مثلا هذه هي نخلي هذه هي البيفو. دونك سي 1 0 1. دونك نحاول نلقى هنا واحد زيرو. دونك غندير L3 سي L3 موان L1. اوكي المهم هادي غنخليها بور لانستون كيما هي. دونك هنا يكون عندي زيرو، هنا موان 1، هنا موان 2. اوكي وهنا اش غيكون عندي؟ هنا ناقص 11، هادي ناقص 11، هنا غتكون عندي زيرو موان 1. دونك موان 1 0 موان 0 و 1 موان 0. دونك سي 1. اوكي دونك فوالا جي سا. ensuite دونك هادي كنخليها ديما، هادي غنخليها بور لانستون حيت كنحاول نيشلوني. هادي غنحيدها. دونك ناقص واحد غنحيدو مع هاد واحد. دونك غندير L3 سي L3 بلس L2. دونك غتكون عندي هنا زيرو، هنا زيرو، هنا ناقص واحد. دونك هنا زيرو بلس ناقص واحد. دونك ناقص واحد، هنا واحد، هنا واحد. وانسويت هنا راه إشلونيت غنضربها في ناقص واحد. دونك غندير L3 سي ناقص L3. اوكي دونك زيرو واحد، زيرو واحد واحد، زيرو. دونك زيرو زيرو واحد، واحد ناقص واحد ناقص واحد. انا ensuite دابا جو في رومونتي باش نسامبليفي، حيت الهدف ديالي هو نلقى هنا ايدونتيتي. اوكي وداكشي اللي غنلقى هنا هو الانفيرس ديال لا ماتريس. دونك من هنا ديجا المهم الا كتحاول تنفيرسي واحد لا ماتريس، من هنا ديجا كتعرف بان لا ماتريس تنفيرسيبل، وكتلقى الديتيرمينون ديالها هو واحد. هنا الا لقيتي بان لي زيليمون ديال لي دياغونال sont différents de 0 راه directement inversible après déterminant. une fois échelonnetيها راه déterminant ديالها هو واحد. اوكي حيت هاد لا ماتريس en fait elle est semblable à la matrice, donc ils ont la même déterminant. Voilà, ensuite donc on va dire L2 c'est L2 moins L3. ok donc on a comme 0 1 0. هنا واحد ناقص واحد ناقص واحد. دونك هادي درت هادي ناقص هادي. دونك زيرو ناقص واحد. دونك ناقص واحد. واحد ناقص ناقص واحد. دونك سي جوج. زيرو ناقص ناقص واحد. دونك هو واحد. انسويت حتى هنا غنحيد فيه هاد واحد، غنحيدو بهادي. دونك غندير ال واحد و ال واحد ناقص ال 3. ديكو غيبقى عندي هنا واحد زيرو زيرو. دونك هنا واحد ناقص واحد سي زيرو. زيرو ناقص ناقص واحد واحد. زيرو ناقص ناقص واحد واحد. فوالا دونك هنا عندي هادي سي لا ماتريس ايدونتيتي. اوكي هادي هي اي 3. دونك هادي اكزاكتومون سي لانفيرس، سيتادير لانفيرس ديال هاد لا ماتريس. هاد لا ماتريس. اوكي دونك en fait هادي سي اكزاكتومون لا ماتريس بي بي بريم موازن. اوكي فوالا هي هادي، حيت هادي اللي بديت بها اصلا. هادي هي ديكو هذا هو الانفيرس ديالها. اوكي وهادي قلنا هي لا ماتريس دو باساج بي بريم بي. دونك هي هادي. فوالا دونك كاينه هاد الطريقه هادي. سينو غدير باغ ديفينيسيون، يعني تحاول تقول ان لا ماتريس من بي بريم بي او هاد لا ماتريس دو باساج. فوالا دونك اون غرو غتهز لا باس كانونيك سيتادير او 1 او 2 او 3 وتحاول تكتبها في او 1 بريم او 2 بريم او 3 بريم. اوكي مي لا سي با ايفيدون، يعني بحال مثلا او 1
او ان هو واحد زيرو زيرو. اوكي دونك خاصني نكتبو على شكل الفا او ان بريم بلس بيتا او دو بريم بلس غاما او تخوا بريم. اوكي المهم هاد الطريقه هادي ما كنصحكمش بها حيت فيها بزاف ديال الكالكول، سي ميو تحسب لانفيرس ديريكتومون. دونك هنا ça revient en fait à avoir un système حيت هنا alpha e1 prime alpha e1 prime en fait ça revient à faire beaucoup de calculs. ok donc تحط واحد زيرو زيرو يعني غيكون عندك un système هكا، يعني هاد الفيكتور en fait كيساوي alpha e1 prime c'est-à-dire alpha 0 alpha plus bêta e2 prime c'est-à-dire 0 bêta moins bêta plus gamma fois e3 prime c'est-à-dire gamma gamma moins gamma. ok du coup هادشي كيكون عندك équivalent système ان 1 كيساوي alpha plus gamma وان 0 كتساوي bêta plus gamma وان 0 كتساوي alpha moins bêta moins gamma alpha moins bêta moins gamma. ok دونك هنا كتسامبليفي مثلا، يعني كتقول مثلا ان بيتا يساوي موان غاما في ليكواسيون الثانية، و ان ان كيساوي الفا بلس غاما، ومثلا تعوض هنا بيتا بغاما، دونك كتولي عندك الفا كتساوي يعني بيتا بلس غاما سيتادير مثلا موان غاما بلس غاما سيتادير زيرو. اوكي دونك لقينا بان الفا كتساوي زيرو، دونك غاما كتساوي واحد، الفا كتساوي زيرو، فوالا، وحتى هادي كتعطي غاما كتساوي واحد، و بيتا فوالا بيتا كتساوي موان غاما، بيتا كتساوي موان غاما سيتادير موان زان. اوكي دونك الفا زيرو فوالا، دونك قلنا الفا بيتا غاما كيساوي دونك زيرو موان زان ان، دونك هاد زيرو موان زان ان كتهزو كنحطو هنا زيرو موان زان زيرو موان زان ان، هو اكزاكتومون لقينا هنا، شفتوه فوالا هو هذا. دونك كدير نفس الحاجة بالنسبة ل E2 و3. دونك فوالا tu auras 3 systèmes à résoudre، مي هنا إلا انفيرسيتي لا ماتريس كتعطيك ديريكتومون هادشي. دونك نورمالمون إلا درتي نفس الحاجة بالنسبة ل E2 خاص تلقى هنا واحد جوج ناقص واحد، وهنا تلقى واحد واحد ناقص واحد، هادشي اللي خاصك تلقى. دونك فوالا بالنسبة لا كيستيون. ensuite قالك يعني احسب لا ماتريس، يعني لا ماتريس ديال اف في لا باز كانونيك بي او. دوكو اش كنديرو، كنهز اف ديال لي فيكتور ديال او 1 او 2 اف ديال او 3 كنريبريزونطيهم في لا باز اللي عندي. اوكي دونك فوالا دونك اف ديال او 1 c'est-à-dire f ديال 1 0 0 كنهز ديك لا فونكسيون اوكي اللي عندي، يعني 3x plus y plus 2z اللي مديفيني عندي، وكنحسب. اوكي دونك كتولي عندي 3 1 1 هذا بالنسبة ل f e2 يعني f ديال 0 1 0 فوالا، كلشي كنعوضو بزيرو، يعني اكس بزيرو و زد بزيرو، وكنخليها الايغريك كنعوضو بواحد، كتولي عندي واحد 5 جوج. اوكي ونفس الحاجة بالنسبة اف او 3 اف او 3 يعني اكس و ايغريك كيساوي زيرو و زد كيساوي واحد، دونك كتولي عندي جوج واحد 3 فوالا. دونك هادو كنحطهم فيكتور كولون، حيت هذا نقولو شنو هو هذا، سي 3 او 1 بلس 1 او 2 بلس 1 او 3، دونك 3
واحد واحد. فوالا نفس الحاجة هنا، واحد خمسة جوج، وهنا جوج واحد تلاتة. هادي هي لا ماتريس ديال اف في لا باز بي. انسويت قالك لا ماتريس اوكي فوالا. انسويت قالك لا ماتريس ديال جي، ماتريس ديال جي اوكي. دونك من لا باز اس سي، حيت جي اون فيت كيفاش مديفينيها من ار 3 حتى ار 2 اوكي. مديفينيها بجي ديال اكس يكغيك زد و 2 اكس بلس يكغيك بلس 2 زد اكس بلس يكغيك بلس 5 زد اوكي. كباش معرفة دوكو يعني لا ماتريس ديال جي من لا باز ديال كانونيك ديال ار 3 لا باز كانونيك ديال ار 2 اوكي. ديال لا باز كانونيك ديال ار 2 يعني اس او هي او 1 او 2 افيك او 1 او 2 هي يعني واحد زيرو زيرو واحد اوكي. المهم نفرقو نسميهم كاع ايبسيلون، ايبسيلون واحد ايبسيلون جوج باش نفرقو بين دوك لي دوكو. واش كنديرو نفس الحاجة، فكنهز جي ديال او 1 لا باز كانونيك ديال ار 3 حيت هنا كتنطلق من ار 3، جي ديال او 2 جي ديال او 3. وهنا اشنو هو الفرق؟ هو في ليسباس داريفي، يعني غنريبريزونتيهم في ايبسيلون واحد ايبسيلون جوج يعني لا باز كانونيك ديال ار 2. فوالا دونك كنحسب جي ديال او 1 جي ديال او 1 دونك اكس واحد يكغيك و زد كيساوي زيرو، دونك تعطيني جوج جوج واحد. جي ديال او 2 y كيساوي واحد، x كيساوي زيرو، z كيساوي زيرو، دونك واحد واحد. و جي ديال او 3 دونك هو جوج خمسة اوكي. وهادو اصلا هادو هما لي كوردوني ديالو في لا باز كانونيك اوكي. حيت هذا هو جوج، هذا كيساوي جوج ايبسيلون واحد بلس واحد ايبسيلون جوج اوكي. حيت قلنا بان ايبسيلون واحد هو واحد زيرو، ايبسيلون جوج هو زيرو واحد دونك هادي لا باز كانونيك ديال ار 2. فوالا ديكو هنا كنحط جوج واحد، هنا واحد واحد، وهنا جوج خمسة اوكي. دونك هنا الفو سميفي حيت كما قلنا انطلقنا من ار 3 وليماج في ار 2. دونك هاد الديمونسيون ديال هاد لا ماتريس شحال غيكون جوج ديال لي كولون اوكي، جوج ديال لي لين باردون و 3 ديال لي كولون. فوالا دونك هادي هي لا ماتريس. ensuite قالك on déduire la matrice f ديال f في من BE، la matrice ديال f من BE تال B'، c'est-à-dire en gros يعني بحال قلتي الا درت يعني f ديال E1 كذا تال f ديال E3 مي غنريبريزونتيها في B'، يعني E1'، E2'، E3'. اوكي هنا دابا ماشي لا باز كانونيك، لا باز B'. ديكو هنا بما اننا ديجا كالكولينا لا ماتريس في بي في بي او يعني في لا باز كانونيك، كنستعملو يعني لا فورمول ديال الباساج. فالفورمول ديال الباساج اش كتقول بان لا ماتريس لا ماتريس هادي كتساوي شنو؟ يعني هنا مشيت بي او بريم، ف هنا غندير لا ماتريس ديال اف في بي بريم في بي او من بي او لبي او اوكي. داكشي اللي حسب ديك الساعات. فهنا غتكون واحد لا ماتريس دو باساج من
من بي او حتى بي بريم حتى بي او. انا من بي او لبي او هنا غتكون لا ماتريس باساج من بي او حتى بي بريم. فوالا دوكو هادي باش تكون واحد النوع ديال لوموجينيتي. دونك هذه هي لا ماتريس. انا بنفريم alors